امبارح كان في بكندا الجمعة السوداء او Black Friday، أمم ملتمة فوق بعض الناس تقول عم بوزعوا ببلاش، بس كتير من المقالات وتحذيرات بحطوا لك حول هذا النهار لانه فيها مطب، هيدي discount على كل شيء بخلوك تشتري اغراض كتير. انا ما خصني بالناس، حاحكي على اثنين اصحابي شو عملوا امبارح. واحد منهم شاري ثلاث سبدرينات مع الاغراض الكتير اللي اشتراها، قال عاملين عليهم عرض قليل خاصية ما بيمشي، وقياس اجره 45 يمكن 45 ونص. عادة مزرك له بقول له انت ما تشتري سبدرين، البوز العلبة تبعت السبدرين ما حدا حيستفيد منهم. وعندي واحد تاني قال عاملين عرض 30% على المكنه اللي بتقص الحشيش. له حبيبي عندك جنينة لتقص حشيش؟ قال لا. بتدخن وبتشرب حشيش لتقصه كمان؟ لا. عشو اشتريتها؟ قال بركي عازة. بعدين هو الموضوع عملوه بالقرن 19 بعد الأزمة المالية الأمريكية لتحرك الاقتصاد. مشكلة نص العالم هون بيركضوا بيشتروا أغراض عايزينها وما عايزينها، هو اللي بصير عنده أزمة مالية بعد الجمعة السوداء.